الله معكم أحبائي. آخر التطورات في مالي ودول الساحل في هذه المنطقة هنا، حيث تجري تطورات هامة. فبعد قيام جيش بوركينا فاسو بالأسبوع الماضي باستهداف المنطقة الحدودية بين مالي والجزائر، تحديدا في هذه المنطقة تنزوتين. في هذه المنطقة أعلنت قوات جيش النيجر عن القيام والبدء بعملية عسكرية في هذه المنطقة تمتد من منطقة السمكة باتجاه الحدود هنا نفسها مع الجزائر. وقد قال مقاتلو أزواد أن هذه العملية تستهدفهم وليست تستهدف تنظيمات أخرى كما أعلن جيش النيجر. طبعا أحبائي، كما أشرنا في وقت سابق أن دول بوركينا فاسو، النيجر ومالي قد أعلنوا عن تحالف واتحاد، وبالتالي يترافق هذا الأمر مع ترجمة نوعا ما عسكرية على أرض الواقع لهذا التعاون العسكري ضد جماعات محددة. فكلا الأطراف تشترك بمقاتلة تنظيم الدولة المتواجد هنا باللون الأسود كما تلاحظون، وأيضا تنظيم القاعدة الموجود بهذا اللون الذي يشبه الرمادي قليلا. وبالتالي تستمر المواجهات والعمليات العسكرية بين هذه الدول والتنظيمات نفسها، وأيضا بين أزواد وهذه التنظيمات نفسها، وبين هذين التنظيمين اللذين ليسا على علاقة جيدة إطلاقا. وبالتالي الأمور متشعبة جدا في هذه المنطقة، واشتباكات على كافة الجبهات. بمعنى آخر، لا يوجد حليف ولا يوجد صديق، إنما اشتباكات طوال الوقت. وبالتالي تستمر المواجهات، وقد استطاعت قوات تنظيم القاعدة التقدم في منطقة وباريا والسيطرة عليها باتجاه جاو، تحاول قطع الإمداد عن القوات لكي لا تصل إلى المنطقة هنا. هذا المنطقة باللون الأحمر كما تشاهدون، تحاول قطع الإمداد في هذا الاتجاه عن هاتين المنطقتين. ولكن هذه المنطقة باللون الأزرق هي حركة أزواد يمكن قول جاتيا المتحالفة مع حكومة مالي، وبالتالي يمكن استخدام هذه الأراضي لمساعدتها. لذلك هناك ضغط كبير وهناك صراع كبير بين كافة الأطراف في هذه الجهة. ولكن نعود إلى موضوع فاغنر قليلا، حيث أعلنت حركة أزواد أن هناك يمكن قول خسائر قد أعلنت عنها الحركة. قيل أنه كان هناك 131 شخصا، منهم 84 جنديا من فاغنر قتلوا في الهجمات والكمين الموجود في المنطقة هنا، 7 أسرى، 12 آلية مدمرة، إضافة إلى أسلحة تم الاستيلاء عليها. وقالوا أنه بسبب الهجمات التي شنها جيش بوركينا فاسو في المنطقة هنا قتل 50 مدنيا، إضافة إلى أجانب من النيجر ومن تشاد ومن دول أخرى ينقبون عن بعض الذهب في هذه المنطقة وبعض المعادن الأخرى. طبعا أحبائي، أمر إضافي آخر، جرى اتهام حركة تنظيم القاعدة بأنها تسرق إنجازات حركة أزواد في المنطقة هنا. قالوا أنهم شاركوا في الهجوم، قالوا أنهم أسروا أشخاصا، حتى أيضا في اتجاه النيجر أسر أشخاصا 2 روس، ولكن قيل أنهم عالمان جيولوجيين وليس لهم علاقة بشركة فاغنر. إضافة إلى ذلك فيما يتعلق بموضوع تورط أوكرانيا في المنطقة هنا، ترفض حركة أزواد يعني يكون كما صرحت عنه مديرية المخابرات الأوكرانية أنها تتلقى دعما من أوكرانيا، ونفذ ذلك إطلاقا. إضافة لكل ذلك، أوكرانيا شرعت موضوع إنشاء شركات عسكرية خاصة، وبالتالي هناك حديث أن يمكن استخدام هذه الشركات باتجاه إفريقيا، باتجاه أمريكا اللاتينية، وليس فقط باتجاه أوكرانيا. وبالتالي لننتظر كيف ستكون ردة الفعل مع الأيام القادمة. كذلك الأمر كان هناك نوع من التعاون بين موريتانيا ومالي. كان هناك وزير الدفاع المالي يرافق الرئيس الموريتاني في حفل التنصيب. إضافة لكل ذلك، كما تلاحظون، ننتظر ردة الفعل. فتحولت المواجهة بين المجالس العسكرية التي استلمت السلطة في هذه الدول مع فرنسا، مع الولايات المتحدة الأمريكية وغيرها من الدول، مع جماعات مسلحة. وبالتالي هل ستحافظ هذه الأنظمة الحاكمة على حكمها، على قوتها، أم ستنهار وسيكون هناك انقلابات جديدة؟ فكما تعلمون القارة الإفريقية يعني مشهورة بأنها مليئة بالانقلابات العسكرية والانقلابات السياسية وغيرها. وبالتالي هذا تحدي كبير أمام الحكومات التي استلمت في الفترة الأخيرة، والتي طبعا تعلمون أنها موالية لروسيا وقامت بطرد فرنسا والولايات المتحدة. أحبائي، هذه التطورات مستمرة على صعيد الدول نفسها وعلى صعيد كل دولة، وبالتالي ننتظر إلى أين ستؤول الأمور. هذا كان كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.